بالميلاد الدنيا بتضوي ألوان. من سنة لسنة مننطر نشوف زينة الطرقات والبيوت، وقت بيجمع كل العيلة، قريب وبعيد، كبير وصغير، أكل وشرب وهدايا، وولاد مبسوطين بكل جديد. بس معنا بالميلاد منفتح قلوبنا. الجديد معك ب 24 ديسمبر.